أزول فلاون، مرحبا يسون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا فيديو مخصص لإحدى القامات الموسيقية بالجزائر، من أحد الفنانات الكبيرات في الجزائر، واللي هي الفنانة الجزائرية زكية محمد، اللي نقول لك عيد ميلاد سعيد وكل عام وأنت بألف خير. بصفتي أحد صناع المحتوى بالجزائر، الياس الجزائري من ولاية بجاية، نوجه لك أحر التهاني ونقول لك عيد ميلاد سعيد، كل عام وأنت بألف خير إن شاء الله يا رب، ينعاد عليك بالصحة والهناء. وان شاء الله نتمنوا لك طول العمر. كيما نقولوا بكري في هذاك التعبير، نتمنى لك عمر مديد وصحة كالحديد ان شاء الله. ربي يحفظك لينا ويحفظك لحبابك وكاع الاهل تاعك. عيد ميلاد سعيد وكل عام وانت بالف خير ان شاء الله يا رب. نتمنى يجوز عليك بالصحة والهنا، ونقول لك رمضان مبارك وكل عام وانت بالف خير، يجوز عليك وعلى الاهل تاعك بالصحة والعافية. Merci beaucoup. ما تنساوش اللايكات لهذا الفيديو، ونتمنى اكبر عدد من التعليقات تهنوا الفنانة الجزائرية زكية محمد بمناسبة عيد ميلادها. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.